السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذه سفرة شيخنا وسيدنا سيد عاشق علي شاه رحمة الله عليه، أتوفى رضي الله عنه يوم 29 ليلة 1 أو 30 ليلة 1 ربيع الأول وربيع الثاني، وفي البقيع رحمة الله عليه. هذه صفرته الحمد لله، كانت في حياته ودحين كمان الحمد لله. الله يتقبل منا ومنكم يا رب إن شاء الله. آمين. وهذول عياله ما شاء الله، هذا سيد ميران شاه، هذا سيد إسماعيل، وهذا السيد عبد القادر. والله يا شيخ وخر عني والله. اليوم يوم 27 في رمضان، تقبل الله منا ومنكم يا رب إن شاء الله، وجزاكم الله ألف خير. هنا قل له نفر. خلاص